مصيبة اخرى من مصائب السوق العراقي الخاص بالخلطات. هذا كريم روز، وهاي لحظة تقييم، تعالوا نسولف. كريم روز احدث المستحضرات للنمش والكلف وحب الشباب، صنع في لبنان في مختبرات شرف الدين الصناعية عالية. يا سلام، خلصنا من الباكستاني جانا اللبناني. اوبا، حط لك الورقة جوا القبض. يدهن الوجه دهنا خفيفا كل مساء قبل النوم لمدة اسبوعين، بعد نقاوة البشرة يدهن مرة او مرتين في الاسبوع. الكريم اللي معامل الوجه على انه هو صمونة، يساعد على تنقية البشرة، خلاصة 70 عاما من الأبحاث. هذا منو يا بطرة مستثمر 70 سنة من عمره حتى ينتج هذا؟ ملاحظات هامة: خلال الفترة الأولى من الاستعمال قد يظهر على البشرة قليل من الإحمرار ويرافقها شعور بحرارة جلدية، وذلك بين اليوم الثالث والسابع، مما لا يستدعي القلق، راح يروح. للحصول على نتيجة أفضل ينصح بغسل الوجه صباحا ومساء بصابونة روز. عند تصنيعه يكون لون الكريم فاتح، مع مرور الوقت يصبح لونه قريب إلى بني غامق، يتحول إلى طرشي. ينصح بعدم التعرض للشمس خلال فترة الاستعمال. همينا ما كاتبين المكونات، نفتح ونشوف. المرة تختلف، المرة أخضر. يه. اللي بشرته دهنية بعد الاستعمال راح ينتحر، يعني هذا عبارة عن دهن وريحة ما ادري شلون. والتقييم النهائي لخلطة روز هاي الحلوة 0 من 10. أحد يستعملها إذا لقيتها بالشارع.